يما داعش تعال اسمي باحترام والتزام، تحترمني حتى ترجعوا تغنون، لاني كاسب كل جمهور اليوم اللي كنتوا تلعبون. ما حسبتوا اي حساب لهذا اليوم، ما عملتوا ذلك الكلاب، رجعتوا اذلالا بباب وقفتوا. يوم من يدي فلتوا، عملتوا فيها فاهمين. في الساحة اللي يخرج عن طوري كنا خارج عن الدين. كلبي وين كان نختلف، طبع الكلاب الوفاء. كلبي طلع هسه اشوفه صار ينغزني بالغناء. اسمك ما بذكره لانك عارف حالك يا الذليل. يوم ترجع ساحة دسات وتدخل يبي لك كفيل. يلا جوني جوني يلا. يلا مستر جوني. ادخل لساحة الخليج اثبت بيها مكاني، ادعس مسرع الادوب اكسر يد العداني، ما حد جراني بهذا الفنكم رقاقة، لساتي فيروس خطر يصيبكم بالاعاقة، اكسر كلامك كل اقلامك مجاري رؤوس اقلام اقلامي، ما تنتج عبر تنتج موجات من التسونامي، كلامي دامي لو كان الرب فيه دستور نظام، اول شخص تشاهدنا على منصة الاعدام، مشينا عدينا وضعنا خصمنا ظهرنا ما اهتمينا، ادخل قسم التحدي ابرز عضلتك ضدي لكنك ما تعدي، لو كنت تبينا وسوس شيطاني في عقلي ومنتظر من الامر، صحت الاندر انا احرقها واطلع منها منتصر. الثاني. جاني ثاني بعد ماني انت في ليني بغاني هو عداني. جاني ثاني بعد ماني انت في ليني بغاني هو عطاني رب الفرصة فيكم هو البغاني جاني ليكم الدنيا والميزان خصمي واصبح الامر رباني. انا مبتلى وابتلائي ما ابتلى فيها احد، لو اترك الراضي العراقي سبتا يسقط احد. عن خصومي وانا مشكلتي مسامح احد احد واحد احد هم بحكيهم ما انا احد. وضع بكل بساطة كيف اساوي صندل الصلب وبطاطا، كيف اساوي ملح الدمعة في مخاطه، هاي جات التعب وشكلت الاراقه، دم اعدائي فلا تسووني فيكم بلا زحمة، اللي بيني وبينكم درب طويل محواه وعتمه، ما في نسمه ولا جسمه فيكم اصلا انتم منو، حتى فيكم ساون فيكم بالنهاية مع ارماندو. يلا دسا. سكوت سكوت شوية. يوم بغني وانت تسمع تسأل عني انا العم، ماني محتاج من حد اترفع ساحات بخارة من كل مخارة، انا اتوقع الناس ناس مني والاحلى يتكلموا عني لو افكر حلو. وانا اسوي الدار انه الغيرة ذبحتكم والباسة احلى لما تنزل هذا الاصل ما تفهم القصة بسوي مداري بينا لو هذا مفنك هارد فنان. شوي شوي خلينا نتقدم روح ابوك. طيب عليك العباس. روح صور صور. سلم عليه ويقول لك اخويا مصنع ضحك عيره ارض عيره مصنع الشبات اللي اختك كلها تركع من يوك من اسمع لك ام gonna بيوك، انت فرخ خنيف والعيره يجلوك سولوك، لا تلعب وياي دلو وياي زايدوك، عير على العشاء وغصب على الريوق. بابا اولويز رايد اضع هذا الديس اللي بطفولتك رضعت منه يا اخويا، شنو المحنة اللي انت بيها يمكن ورثه من امك، لان العار واليها تاليها افروخ تنزل علي حالي اربيكم بداية وملاحظة، جايب لامكم هديه بكلمه علمه كتبه فهم احطها ابكس اختك جزرة بزره انت حطها ابكس امك، انت فرخ خليفة عايش على المطري، انت برا ضياء الميال انا المعري. خليفة امشي هذا.